شوريا عم يتهمنا لأنه زعجناه وقت سرقناه، بس شو قصتها لمهك يا ترى؟ ليش هيك كتير هادية؟ هي خطة السيد كورانا. هديك الدعوة شويتلانا اللي رفعتها، مو مهك. لو شويتلانا رفعت الدعوة فرح تكون تحت اسم إسكنة وليس إمكنة. تأكدي من معلوماتك. شغلة تانية، لما نقلتي الملكية لاسمك بالغش وعن طريق الاحتيال، مهك كانت صاحبة الممتلكات كلها، لهيك مهك رفعت الدعوة. صح أستاذ؟ شبك أنت؟ احكي شي كلمة. بس يا أستاذ نحن أستاذ؟ إذا عندك أي دليل إنه هي الممتلكات بتخصك أنت فيا ريت تقدميها للأستاذ لو سمحتي، وخلينا نشوف أي ادعاء أقوى بينهم. تمام، نحن معنا دليل. مهك، احكي، صار دورك. لو سمحت يا أستاذ، هدول العالم محتالين كبار. خليك ساكت، احكي مهك. السيد كورانا صادق، عندك أي إثبات على كلامه؟ قولي مهك. يلا مهك احكي. ريكيتا وآجي معهم حق. أنا ما رفعت أي دعوة. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.